عسلامة شباب، donc حلقة جديدة من معكم امين من équipe Workfly. اليوم باش نوريكم كيفاش معناها تبعث message للتليجرام نتاعك وهو معناها يلانسي workflow فيه يجينيري فيديو ويهبطه لك على اليوتيوب، ومعناها حتى كان تبدا لاهي معناها في خدمة والا حاجة اخرى. donc message، انت تبدا في خدمتك تبعث message: هبط لي فيديو يحكي على علاقة ال AI بال e-commerce مثلا. Donc نيجي نشوفوا ال résultat كيفاش. نحن انا اعطيته ال vocal نتاعي مثال علاقة ال AI بال e-commerce في 2025. فهمت؟ donc هذا نحن بعد ما يكمل ال workflow يبعث لي: سلام سي امين، الفيديو حضر وهذا الرابط. donc يعطيك ال lien تاع الفيديو نتاعك. donc نيجي ننزلوا عليه، يطلع لي هذا الفيديو. donc هنا هو ال test معناها، اما ماهوش مش résultat اللي حاجتنا به. donc يعطيك زوز من الناس يحكي، وخاطر انا مثلا في ال prompt تعطيني علاقة ال AI بال e-commerce، donc جاب حاول يجيب زوز معلقين ويحكيوا على ال e-commerce ويحكيوا بال AI. مازال ما فيهش صوت. donc كان عجبكم الفيديو، عجبتكم الفكره، نجموا نحسنوه، نزيدوه الصوت ونزيدوه كل شيء به. donc اجا نبداو نفسروا في ال workflow نتاعنا واحدة واحده، وتتعلموا وتفهموا حتى انتم كيفاش تطبقوه معناها في حياتكم ويعاونكم به. في ال n8n كما تعرفوا، donc اذا كان ما عندكش فكرة على n8n، عندنا formation تلقاها ال lien بتاعها، نحكينا على الاساسيات نتاع ال n8n، كيفاش تصبوا، كيفاش تفهم les nodes كيفاش يدوروا وكل شيء به. نبداو بال node الاولى اللي هي تسمى تليجرام trigger. بين هنا معناها اي message يجي في التليجرام، كيما texte كيما vocal كيما اللي هو، donc ال workflow هذا يستقبله، معناها يسمع. donc هذاك هو يكون trigger. donc ال workflow يبقى ما يخدمش، ما يبقى حتى شيء، يجي اي message وقتها يقوم ال workflow يبدا يخدم على روحه. باهي، شنو كيفاش تو تدور؟ انا هنا عامل ال node الثانية هذه لل vocal معناها. donc انا هنا يوصل ال lien اللي يوصل ال ID تاع ال message. donc كيما شفت، هذا هو ال type نتاعو، normalement تلقاه voice، هذا هو ال type voice. هذا السيد اللي بعث ال message امين بن صالح، اللغة فرنسيه، كذا، type privé. في ال node الثانية نحلوها، donc باش نتيليشارجيو ال vocal نتاعنا. donc هنا تعطيه ال ID بتاع ال message وتعمل get وتحضر اكيد ال auth هنا ال token وكل شيء، وتيليشارجي لك ال fichier نتاعك على اساس MP3. نجمو حتى هنا تسمعوا من هنا. على كرة القدم. يمشيك direct. ال node الثالثة هنا شنو هي؟ donc هي ال node ElevenLabs. باهي، باش ناخذ ال vocal باش نترجموه. donc ال n8n معناها الموديل اللي باش نعديو باش يجينيري لنا description تاع الفيديو مش يفهم vocal، donc لازم تترجمه له texte ومن بعد تعدي له هذيك في ال prompt. donc هنا انا عطيته prompt اخرى: شنو هي العلاقة بكره القدم وكذا. donc test باش نشوفوه الناس الكل. إيه، هذه هي ال node باش ترجم لنا كما قلنا 11 Labs. هنا ال résultat تحضر، donc message ready to use، يجي فيه ال résultat direct، علاقة الكذا وكذا بكرة القدم. باهي، donc ال résultat تو حاضر عندنا الجملة هذيك. ايش باش نعملو؟ كيما انت مثلا تلانسي ChatGPT، تدخل تسأل اي سؤال، donc هذه باش نلانسيوها مع partir ل n8n. donc شنو هي؟ حليت له، قلت له بال anglais: you are YouTube content strategy، كذا وكذا وكذا، راك تعمل هذيك وظيفتك، هذوما ال rules ما تعملهمش، ما تخرج ليس résultat هكاكا. عطيته ال input نتاعي اللي هي normalement باش تكون ال type topic نتاع الفيديو نتاعنا، وال résultat اللي طلبتها منه يخرج لي عنوان تاع فيديو وخرج لي فيديو prompt. باهي، معناها أنا هنا باش يخرج لي ال title باش نحطوه في اليوتيوب، description يخرجها لي في اليوتيوب زاد كيف كيف يحطها. وهنا الفيديو prompt باش نعطيوها لل node اللي بعدها باش تجينيري لنا الفيديو نتاعنا. donc قلت له detailed creative prompt، كذا وكذا وكذا، على حسب ال input اللي عطيتها لك انا اللي هي انا هنا. donc واضح، كل شيء واضح. هنا هاي professional video about كذا وكذا with football، خاطر انا ال topic بتاعه قلت احكي لي على كرة القدم. معناها يعطيني حاجتني بيه. donc نتعداو اللي بعده. هنا ال node الثالثة، ال node normalement السادسة، ال node السادسة اللي هي باش تكون في ال Hugging Face. donc ال Hugging Face هذا شنو هو؟ Face. هو plateforme موجود عليه beaucoup، معناها برشا des modèles موجودين على الانترنت. يعطيك معناها free tier باش تستعملها باش تجرب، اما اذا كانت تحب تستعمل اكثر ولا تخرج des vidéos ب qualité ما احسن، donc لازم تخلص. احنا juste هنا نجربوا. اذا كنت تحب تخدم انت معناها تخرج résultat باهي، donc لازم تدفع فلوس. باهي، ال Hugging Face هذايا خذينا الموديل اللي هو normalement 1، حاجة هكاكا، 1 2. هذا كيما InVideo، كيما معناها modèle يجينيري تعطيه prompt texte يخرج لك فيديو. به، هنا يعطينا ال header نتاعنا، لازم تاخذ ال token نتاعك من ال Hugging Face. عمرنا هنا ال data، هنا ال prompt اللي هي normalement باش خذيناها من ال node اللي قبل. donc ريت كيف فهمتوا الشباب، كل شيء مربوط ببعض. هنا des paramètres عليك فيهم، انتم ما تخافوش الشباب، نعطيكم معناها ال fichier تاع ال workflow هذا في description، تيليشارجيوه direct، تحلوا ل n8n، تعملوا له upload من هنا، تعمل import from file وتابلودي ال point JSON fichier. به، زدنا هنا node اخرى اسمها wait. به، شنو هي الخاصية نتاعها ال wait هذه؟ الفيديو هنا باش يبقى générer، يبقى en train de génération. به، بشكل شوية وقت، بشكل مثلا ما بين دقيقة ما بين 50 ثانيه. اذا كان ما نحطوش ال wait، donc يولي عندنا erreur كي باش نعملوا download الفيديو هذاك. donc لازمنا نستناو الفيديو يكمل تصير ال génération تاعو، ومن بعد نحلوا ال node الثالثة اللي باش تعطينا ال get. ال get هذه donc باش يكون فيها هنا ال node هذه اللي بعدها الاخير. donc حسب ما فهمتوا، donc هنا باش تكون على شكل texte ال output. حاطين عملنا الكود هذا، ايش عليك فيه، كيف كيف يكون حاضر تاخذوه الشباب، باش ينظموا لنا بال output هذا، باش يخرج لنا ال URL نتاع الفيديو. باش كان copie، تنجم تكوبي معناها من غير ما تهبط. تيجي نجربوا لحظه، كوبينا ال lien نتاع الفيديو. donc كيما شفتوا هذا هو الفيديو نتاعنا نفسه اللي موجود في اليوتيوب في ال résultat. به، شنو الاخر؟ هذا هنا détails اخرين عليك فيهم، معناها تيليشارجيناه الفيديو نتاعنا، تيليشارجينا عفوا ال URL. تو باش نتيليشارجيو معناها باش يخرج point MP4. donc هنا كيما تشوفوا عملنا node اخرى juste get، تحط فيها ال URL وباش تخرج لك ال résultat نتاعك، ال type نتاعها data. اجا نشوفوا شنو هو الفيديو. هذا هو الفيديو نتاعنا موجود في اليوتيوب. اي c'est bon، تو صعيب معناها صار هذا الكل. تو باش نتعداو وين تحب تعمل publication نتاعك، معناها في اليوتيوب، في الفيسبوك. كان تحبوا حلقة نتاع فيسبوك زاد قولوا لي في الكومنتات اللوطه. donc هنا عملنا كان اليوتيوب، donc تزيد node تاع يوتيوب، تعطيها ال fichier data كيما هو، تعطينا هنا ال title نتاع الفيديو نتاعك بالبلاد، هذوما des détails معناها باش يعاون بالفيسبوك باليوتيوب. donc انا عاملها private تو، ما نحبش الفيديو نتاعي يكون public، و direct معناها juste رانيها تو يتلانس. هنا مادام زدنا wait اخرى لواش؟ هنا مادام قاعد تصير ال upload نتاع الفيديو، donc لازمنا نستناو شوية باش يحضر ال URL. باهي، اول ما يحضر ال URL باش يرجع لنا سيد التليجرام، باش يرجع لنا ال message نتاعنا فيه ال URL نتاع الفيديو: يا سيدي امين كذا، راهو فما هاو ال lien، برا تفرج فيه. باهي، هنا شنو هذا؟ ال chat ID، معناتها ال ID نتاع discussion انا وياه. نهنا message صغير فيه: سلام سي امين، الفيديو حضر كذا كذا. ونهنا نعطيه ال URL نتاع الفيديو باش يكون dynamique، معناه اللي هو هذا ال ID، وركبوه معناها على ال URL هذايا، ويخرج لك ال données هذه الكل. donc يخرج لك اسم الفيديو، ويخرج لك السيد مول ال chaîne، ال type نتاع الفيديو، كل شيء. باهي، هذه هي اللي معناتها donc شباب ال résultat نتاعنا. هذا workflow simple كيما ريتو، حكاية فارغه. كان تحب معناها نبنيو خطوة بخطوه، donc في المستقبل على قريب ان شاء الله باش يكون عندنا formation live، ندخلوا مع بعضنا الناس الكل، نعملوا meeting، اللي عنده اي مشكلة معناها نحلوها live. كما قلت لك، باش تاخذ قبل ما تدخل ال formation هذه اللي باش تكون جديدة ان شاء الله، ماذا بيك تكون متفرج في ال formation القديمة نتاعنا باش تعرف les ABC نتاع n8n، باش كي ندخل في ال formation الجديدة donc نبداو واحدة واحدة وتكونوا كلكم فاهمين وما كنتش ضايعين معناها. donc هذه هي ال résultat شنو باش تكون. اجا نعاودوا نجربوه مرة اخرى، نلانسيوه باش تاكدوا اليوم يخدم بالحق. معناها تخليه on mode listen. نجيونا هنا: ما علاقة ال e-commerce بالعودة المدرسية مثلا؟ donc كيما ريتو تبعث ال vocal نتاعي، ال workflow بتاعي يخدم. نزربوا شوية في الفيديو. كما شفتوا شباب، donc رجعنا مرة أخرى بعد ما صار l'exécution. donc بعث لي message جديد 4:58، 4:58 نفسها. به ننزلوا على ال lien باش نخرجوا. donc مازال يصير ال traitement تاع donc شباب هذا هو الفيديو نتاعنا، مازلنا كي لانسيناه. donc description كيما هي. هذا هو شباب. donc كان عجبتك الحلقة قل لي فكرة شنو هي الجاية، تحب نهبطوا على الانستغرام، تحب نهبطوا على الفيسبوك، اللي تحبوا انتوما اعطيوني فكرة نتاع الفيديو. نشوفكم بالحلقة الجاية. ما تنساش مرة أخرى subscribe وخلي commentaire و like باش نكملوا معكم.